car. Welcome to my little mini. انا وايد كنت اعيب على الاوادم اللي تمكيجون بالسيارة او اللي يسوون تبون محتوى او شنو تبون نوعية المحتوى، لقاءات، لانه ما نقدر نخلط وايد. بالنسبة حق my passion، انا احب الطبخ، احب again. Hi، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يمكن ال setup غريب، الحمرة وانا اسوق ابي احط بلاشر او ابي احط، لا، انه وايد زحمة بالكويت، زين، وايد في اشارات. او اللي ماسكينه وخاشينه كذي، بس قلت راح اصور من السيارة بطريقة اقدر اسولف معاكم على راحتي، عشان ان شاء الله يعجبكم. ابيكم تقولوا لي شنو المحتوى اللي تبون.